السلام عليكم، مرحبا بكم معنا على قناة وصفات من لندن مع سوريا سناء. اليوم بالصدفة يعني جيت للسنتر ديال لندن، لقاهم عاملين واحد اكسبوزيسيون للموضوع ديالها هو البحر. يعني حاجة حلوة بزاف، قمة ديال تناسق الألوان. يعني كان لازم أننا نشاركوها مع المتتبعين ديال القناة. أنا اللي نقدر نقول على المسؤولين على هاد الاكسبوزيسيون هذه أنهم ناس أذكياء، يعني عرفوا كيفاش يوصلوا الميساج ديالهم لأي زائر لهذا المعرض. يعني أي واحد كيجي كيبقى منبهر يعني بتناسق الألوان. يعني عرفوا كيفاش يبينوا جمال الطبيعة تحت البحر. يعني أنك ملي كتدخل يعني في وسط هذا المعرض هذا كتحس وكأنك كما ديك أليس في عالم الميرفي هكذا بالضبط. يعني واحد التناسق رائع، غادي نكتشفوه مع بعضنا. مرحبا مرحبا.
we're here from Plastic Oceans UK, and we're here teaching people today about plastic pollution issue. We're just trying to get people to add a pledge to our tree, which is kindly. الجهة هذه من المعرض يعني حاطين هاد اللوحة هذه اللي هي كتكون فيها واحد الميساج عنده علاقة بالبلاستيك اللي كنرميوه. يعني كما تشوفوا لوحة عادية يعني كتكون عنده بعدا تغير المياه هنا في الرابش. عندها علاقة بالبلاستيك كما قلت اللي كنرميوه واللي هو كيضر الطبيعة سواء في الأرض سواء تحت البحر. وعاملين هنا هاد الشبكة هذه ديال البحر بما أن الموضوع هو البحر، وهاد الوراق هادو علقوهم باش الزائرين كيخليو دي ميساج. من بعد جاو هنايا خداو هاد الحديدة هادي مدورة وعلقوا فيها البلاستيك وديك الورق باش الناس اللي يجون هاد ليكسبوزيسيون هادي كيخليو لي ميساج ديالهم والتعليقات ديالهم. يعني الفكرة بسيطة لكن الميساج قوي، حاجة حلوة بزاف. يعني كتشوف ان ليكسبوزيسيون يعني حاجة قمة في الجمال، وحدها حاطين واحد الحاجة اللي هي يعني خايبة واللي كتضر بهذا الجمال هذا ديال الطبيعة تحت البحر. يعني انا هنايا باش كنشوف ان اللي مسؤولين على هاد ليكسبوزيسيون ناس اذكياء عرفوا كيفاش يوصلوا الميساج. يعني الاجمل في هادشي هذا كله ان كتشوف يعني لي مغازان كلهم اللي في هادشي هادي البيبان ديالها كله يعني مزينه بالورود. يعني شوفوا حتى بالنسبة لمغازا يعني لي فيترين حتى هو الموضوع ديالو هو جمال الطبيعة تحت البحر.